إذا رأيت أحدهم يبكي بحرقة أو يصرخ لوفاة شخص مقرب فهذا رد فعل طبيعي. أما إذا رأيت أحدهم يقطع إصبعه أو يحلق رأسه حزنا على المتوفى فهذا أمر غريب. والأغرب من ذلك أن يأكل من جسد المتوفى ويصنع من عظامه شرابا. يا نهار أبوك اسود، انت واد سهتني وكلت المتوفي. لو النبي يا معلمين هتروحوا بالسن ما دودتم. أنت الآن على موعد مع حكاية جديدة من جوك، حيث المعرفة متعة. نحن الآن في منغوليا، حيث يتخلصون من الممتلكات الشخصية للمتوفى، خاصة نظارته وحذاءه، لاعتقادهم أنها تجلب الحظ السيء. أما في كمبوديا فيعبر المقربون من المتوفى عن حزنهم بحلق رؤوسهم تماما. ورغم غرابة الأمر في الدولتين فإنه لا يقارن بما يفعله الناس في قبيلة داني في إندونيسيا وبعض قبائل غينيا، إذ تقطع النساء المقربات من الميت عقلة من أحد الأصابع تعبيرا عن الحزن، فتربط الإصبع بسلسلة لتخديره، ثم تقطع الإصبع وتكويه في الحال، ما منعته الشرطة الإندونيسية وجرمته. لكنه لا يزال يمارس على نطاق ضيق، ويمكنك أن تلمحه في أيدي كبار السن من السيدات اللاتي فقدن عددا من المقربين. أما ما لا يمكن تخيله فهو ما يفعله أفراد قبيلة يانومامي التي تعيش في غابات الأمازون في البرازيل، إذ يلفون الجثة في أوراق الشجر ويتركون الحشرات تأكل منها مدة تتراوح ما بين 30 إلى 45 يوما، ثم يجمعون العظام ويطحنونها ويضيفونها إلى حساء الموز، ثم يتسابقون في تناول الحساء لاعتقادهم أنها وسيلة المتوفى للوصول إلى الجنة. ما تقتلنيش، ما تموتنيش، ما تخطفنيش، ما تاكلنيش. بينما تعتقد قبائل الماساي في إفريقيا أن تعليق الميت بين شجرتين لتأكله الطيور والحيوانات بوابته للحياة الأخرى، إذ يختلط جسده بأجساد الكائنات الحية وتصعد روحه للسماء. صلاة النبي أحسن. ومن بين أكل الجثث وتعليقها للطيور شعائر غريبة مختلفة تمارس على الميت. والآن عزيزي المشاهد أخبرني حسب دولتك، ما أغرب الشعائر التي شاهدتها تمارس على المتوفى؟ شاركنا برأيك في التعليقات، ولا تنسى أن تشترك بقناتنا ليصلك كل جديد من جوك، حيث المعرفة متعة.